واخوانا المشاكلين، شوفوا هذا المشاخد، شوفوا شلون راح يقمز. هو هسه كل شيء طبعا لا مبلل ولا ابد ولا هاي اول قفزه. طبعا المي بارد ثلج. انت وخر بلا زحمتك، عيب عيب ابني عيب. يلا صور الاخ هنا ما يريد يسبح. هذا همين زوجته عم عاقبته اليوم. يلا يلا 1 2 3. هذا حمد، هذا ذاك 1 2 ذاك سبعة ذاك 1 2 3. شلون علي شلون الماي؟ شوف اصلا هذا اليوم بقى، هذا 6 مهم بقى اليوم بقى. شوف انا رايح يا عمي، رايح البس. يلا اخي قول لنا شعورك هسه انت وبالبحر المتوسط. شعوري يخبط ما ينوصف وداعتك احمد. okay هذا واحد رقم 1. اخي شوف هذا السباح رقم 2. بس ما حد دخلك، عيب عليك. شوف شو راح طالع وجهي. انت شنو شعورك عيني؟ ما عندي اي شعور. هلا هذا ما عنده لان هذا مو بشر. مو دخله، طلع رجلي. طلع رجلي. لك هذا 5 وين يوصل لي؟ اي مو قلت لك؟ مثل مالكم؟ لك هذا معهم 6، شوف قدر 5 مالنا. مالتهم غميج يعني؟ لك هاي شنو هاي؟ اصفر هنا. يلا بصور صور. ليش يعني شنو مالتكم غميج؟ اي. لا مو مال غميج. ما مال غميج مالتكم. لا. بابا اتفرج بقى. لك بح هذا وانا اصلي. مالك لين انا اصلي هيك. الماي هيك يعني هيك يوصل لي. والله. لك تعال يخبل.